Les copains عاودوا وسط. السلام عليكم l'équipe، مرحبا بكم في فيديو جديد، معكم زينو طروادي، toujours مع اجواء الافراح في الجزائر. رانا متواجدين في ولاية معسكر، exactement في سيق. راح نبارطاجو ان شاء الله مع العريس. العريس راه réserva عندنا ست سيارات مرسيدس كما راكم تشوفوا، ومعاهم l'auto deux portes. Donc غادي نشاركوا معكم كاع اجواء تاع العرس الجزائري. رانا نقارعوا فيه كي تتلم، pour le moment رانا غير ثلاثه، دوك يجوا l'équipe كاع تتلم وزيدوا نبارطاجوا معكم الاجواء. Restez branchés، تبعوا معنا. Bon l'équipe، كيما راكم تشوفوا رانا وصلنا لبلديه سيق، متواجدة في ولاية معسكر. L'équipe رانا c'est bon تلايمو كاع، كيما قلت لكم في البداية رانا six voitures. دروك نقارعوا جماعة تاع les photographes، راهم مع العريس، لبسوا في ال costume، préparation كاع. Donc غادي نزيدو بارطاجيو معكم كاع الصوالح اللي كاينين، صوالح تاعنا تاع les voitures، تاع القرقابو، تاع la photo. الله يكمل بالخير للعريس، وحنا غادي نديروا اللي علينا وان شاء الله يفوت لحاجة شابه. السلام عليكم. الحاج بو العريس. صحيح، شنو نقول؟ الله يفتح عليكم كما زايتينا، ربي يفرحكم انتم ثاني. ايوا الحمد لله، غاية غاية، fort بزاف كاع، غاية غاية، الحمد لله الحمد لله. Bon خوتي، كيما شفتوا وصلنا للعرس، préparation كاع. راهم معنا groupe تاع قرقابو تاع بكري، تاع الايام زمان بالبالير وكاع. شنو تقول الناس تاع تبعنا في اليوتيوب، فيسبوك، تيك توك؟ السلام عليكم، الله يبارك، ما شاء الله. دخلت les vidéos تاعكم، شفتكم ديروا les vlogs شابين وكاع، ما شاء الله هذه. هيا دوك تفرجوا فيديو خدمتهم كي دايرة، وخلوا لنا رايكم في les commentaires في خدمتهم. السلام عليكم. إيه، خاصها groupe هنا تاع سيق، عندنا page تاعنا، ما كاينش كاع مشكل. سموها la page؟ سموها امين طوني، non non. La page تاعهم سموها، نحوسوا في livret de famille خوتي، سموها طوني 12 سيق، طوني 12 سيق، هذه هي. ايوه وحش راني مضرار، حلوا عليا المطار، حلوا عليا المطار، حلوا عليا المطار، يتوحش الكبده الفون الاول نغدي، الفون الاول نغدي، الفون الاول نغدي، هذا ديروا. Bon l'équipe، راني مع طوني en personne. طوني هو ال chanteur خي، ما شاء الله خوتي، عنده واحد la voix والله لا vraiment عجبتني، ça fait grand plaisir. طوني، شو تقول لهم؟ السلام عليكم. الاولى ان شاء الله تكونوا كاع بخير وكاع تكونوا bien، ورانا مع خونا تاني تيك توك، راه قلبه قانون كاع، الله يبارك والله يعطيه الصحه. حنا نخدموا العراس ونفرحوا كاع الناس وين نروحوا 50 ولاية كاع نفرحوها ان شاء الله، وماذا بينا الناس كاع تفرح معانا، ونبغوا كاع الناس، حنا نموتوا على الناس، واللي ما عندهاش مرحبا بها عندنا. خونا تاني ربي يخليه لنا، والله ça fait plaisir. غادي يجيب لكم واحد القصيدة spéciale على الحياة راها صاريه. قال لك غادي يلعبها لكم، غادي يلعبها لكم. تبعوا تبعوا la vidéo، تبعوا تبعوا. ياسين طوابي، ياسين طوابي، connexion كاين عدو والسيت ما كاش، يا connexion كاين والسيت ما كاش. تحية طروادي، ياسين طروادي، سياد سياد وسياد، يا connexion كاين، اي والسيت ما كاش، يا connexion كاين، سينو السيت ما كاش. عاود عاود، مليحة مليحة، نبغيها مليحة. يا يحيى بنتي، يا ستي مقلشة، يا ستي نبغيها، يا يحيى بنتي، يحيى دعاء وهدايات محمد عامي، عاون الله. مليحة مليحة، تاع قلبي مليحة، مليحة مليحة، يا ستي مليحة. عاود. يحيى شواريني، هذه الزوجة ناس معسكر، هذه زوجة ويا السلطان. يا عيني خويا، يا عيني خويا، نبغيه نموت عليه، ربي يخلي لي والديا. امين. هذه الثلاثة، يحيى مولاي السلطان، مولاي السلطان، اي اي عيني خويا، اي عبدو خويا، اي يا عبدو رشدو، يا سيد رشدو، يا بيت فهموه، اي عبدو زوج ودي قعدي بايرة. جميل جميل. يا رب طيبونا من عينيكم، يا ربي يهديكم، طيبونا، ايه طيبوا سلاحي اللي عندنا الإبليسة، انتوما طيبوا سلاحي. ايه جا شافوني بالإبليسة بغاو يجيبوني جوجمة. ايه يا فينا يا حمرا، يا حنينة يا حمرا. فولاني ليتر، فولاني ليتر، ربي يخلينا محمد حبيب الدعاء، هداية الإسلام. عاونونا يا قعدة وراني هنا يا خرجت. شابين. يا خويا سوشو اسمع اسمع خويا 43 يا ويلي وداي ويلي. l'équipe، رانا كملنا العرس تاع معسكر، وصلنا العريس للصاله والحمد لله فات له روعه ما شاء الله. حطينا العريس، جينا مولين في الطريق، دخلنا للتليلات، انا نضربوا هاد ال plat راكم تشوفوا نوري خويا هذه هي. donc الفيديو الجاي ان شاء الله تهلاو في رواحكم. la chaîne YouTube زينو تروادوي، abonnez فيها، غادي نقلشوكم بالفيديو. السلام عليكم، تهلاو في رواحكم. والى هنا تنتهي رحلتنا خوتي، عاونونا بال partage، عاونونا ب les j'aime، عاونونا ب les commentaires. موتوا عليكم ودايما الله في.